السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد علي الحصري لمتابعة تعلمنا بإذن الله دروس اللغة الفرنسية. اليوم رح يكون الدرس 54 le cours 45. إذن le cours 54. طبعا بدأنا. Nous avons déjà commencé par l'étude du temps du futur. بدأنا من قبل طبعا دراسة le futur. Le futur simple. إذن le futur simple. إذا le futur simple قلنا إنه le futur هو المستقبل. المستقبل طبعا، وهون معناتها simple يعني البسيط. المستقبل البسيط. ليش؟ طبعا لأنه في عنا زمن المستقبل le futur بيجي كمان زمن composé يعني مركب بنسميه le futur antérieur. هذا رح ندرسه إن شاء الله لاحقا. أخذنا طبعا الأفعال الأربعة بالفيتير سامبل، كيف نقدر نصرفها، كيف قاعدة التصريف اللي هي الفيرب avoir وفيرب être وفيرب aller ذهب وفيرب faire عمل. وقلنا يا جماعة نهايات المستقبل هي نفسها نهايات فيرب avoir بالبريزون. قلنا إنه بالبريزون الجو طبعا هي تذكرة بتاخذ اي، هي كثير طبعا بتهمني أنا. النهايات كلياتها مع تي اس مع الايل والال بتاخذ مع النون او ان اس مع الفو او زد ومع الايل افيك اس والال هن ال افيك اس بتاخذ او ان تي. هدول قلنا نحن يا جماعه بنسميهم نهايات فيرب افوار بالزمن. فيرب افوار طبعا هو فيرب افوار، تمام. فيرب فعل افوار الملكيه بالزمن البريزون. بالزمن البريزون اللي هو j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont إلى آخره. أنا بيهموني هدول طبعا، ما حطيت هون افي تمام وافون، لغيتهم لأنه أنا بيهموني هدول. وقلت يا جماعة دائما صرنا كلياتنا نحن نعرف انه الفعل باللغه الفرنسيه يقسم الى قسمين دائما، ان كان بالمصدر او ان كان بزمن الازمنه البسيطه. بنلاقي انه في له نهايه، النهايه بتعبر على من يقوم بالفعل وزمن وقوع الفعل. فقلنا لحتى انا اعرف صرف الفعل بزمن المستقبل لازم اعرف نهايته ولازم اعرف اساس الفعل. طبعا عرفنا احنا فيرب être اساسه هو سير، ان جو سوغي تي سوغا il sera، سوف اصبح جو سوغي تي سوغا il sera nous serons ils seront vous serez ils seront elles seront. ما راح اكرر زياده. بالنسبه لفيرب افوار قلنا انه الاساس تبعه اور وبنحط له النهايات. مع الجو بياخذ اي، طبعا بدي اكتب الاور جوغي تي اورا il aura nous aurons vous aurez ils auront الى اخره. فيرب فير قلنا هو عباره عن فير. جو ferai سوف اقوم بالعمل. je ferai tu feras سوف تقوم بالعمل. il fera الى اخره. فيرب aller قلنا الاساس تبعه هو ir. إذا إير هو أساس الفيرب aller بالزمن لو فيتور سامبل المستقبل البسيط. فإذا بدي صرفه فبدي أقول جيري أو مارشي دومان ماتان، سوف أذهب إلى السوق غدا صباحا. جيري à l'université l'après-midi، وسوف أذهب إلى الجامعة بعد الظهر. في إن بيجي بالجملة une indication du temps، يعني عبارة عن دلالة عن الزمن اللي بتخليني إنه أنا أعبر إنه ظرف الزمان موجود بالجملة، عم يدل على المستقبل. la semaine prochaine، demain،
تمام، لو لوندومان، بعد بكره الى اخره، فبدي احط اجباري الفعل بالمستقبل. طبعا بدنا ناخذ افعال الفئه الاولى كيف نقدر نحن نستخدمها بزمن المستقبل. مثل مثلا فيرب، خلينا نقول فيرب بارلي مثلا، بارلي. تمام، هذا هو فيرب بارلي. فيرب بارلي بالمصدر. طيب كيف بدي صرفه انا بالزمن المستقبل يا جماعه؟ اول شيء بدي اعرف اساس الافعال الفئه الاولى شو هي بالمستقبل البسيط مشان نحط لها نهايات الافوار. هي نفسها المصدر، اذا هي نفسها المصدر. تمام، يعني الاستخدام بارلي بزمن المستقبل بدي اخذه بالمصدر، ما في، فبدي احط هون جو. طبعا هذا المصدر نفسه هو عباره عن اساس الفعل. كل الافعال الفئه الاولى يا جماعه المصدر تبعها هو اساسها بزمن لو فيتور سامبل، بس بضيف لها بما يتناسب مع ضمائر الفاعل مع كل وحده، فبيكون انا عم بعبر عن المستقبل. مثلا فبقول هون جو، تي، il, elle, nous, vous, il avec s ou elle avec s، فبدي احط هون parler. تمام، parler، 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 parler. تمام. طبعا الاو اخ يا جماعه بنهايه الكلمه قلنا انه تلفظ اي، اما اذا اجى حروف بعد منها هي النهايه بصير لفظها اغ، بصير لفظها اغ. هالاغ اذا اجى بعد منها حروف، وطبعا رح الفظها انا اخ لما بدي صرفها بالفيتير سامبل، لانه بده يجي بعد منها هالحروف يلي حنشوفها النهايات بما يتناسب. فاول شيء بدي اقول طبعا سوف اتكلم، فبدي احط النهايه اللي هي مع انا، هي اكيد الاي، فبدي اقول بدي احطها هيك، بدي امحيها من هون وبدي احط اي. صارت je parlerai، je parlerai، سوف اتكلم، je parlerai. تمام، je suis en train، يعني أنا في سياق. احفظوا لي هذا التعبير يا جماعة. je suis en train de. هذا كثير مهم يا جماعة. هذا بنسميه une expression، يعني تعبير. طيب شو معناته هذا؟ je suis en train. train طبعا يعني هي لحالها يا جماعه يعني قطار، en train في القطار. بس طالما قلت انه هذا عباره عن expression فلازم انا اعرف انه هذا في له معنى. je suis en، في هون liaison، je suis en train de، وبيجي بعد منها فعل بالمصدر لانه في حرف الجر de هون يا جماعه. فانا في سياق je suis en train de manger، انا في سياق انه انا عم باكل. واحد قال لي تليفون qu'est-ce que tu fais maintenant، شو عم تساوي هلا؟ بقول له je suis en train de manger. تمام، je suis en train de manger يعني انا عم باكل، يعني انا في سياق الاكل. تمام، إذا je suis en train de manger. Qu'est-ce que tu faisais dans la chambre؟ شو كنت عم تساوي بالغرفة؟ فممكن أنا الفيرب être هون بالبريزون ممكن أحطه بالامبارفي، فكنت في سياق الغناء، فبقول j'étais en train de chanter. فهون chanter فعل المصدر، الفعل الثاني هذا اللي بدي احطه هون يلي بيحدد زمنه هو فيرب être. اذا كان هذا بالبريزون مثل هون je suis en train de manger يعني انا هلا عم باكل. اما اذا قلت j'étais en train، شايفين؟ طبعا تذكروا فيرب être يا جماعه بالامبارفي بالماضي الناقص، فبقول هون j'étais. تمام، نفسه هذا j'étais en train de chanter. ولو خرجنا شوي عن الموضوع بس معلش. تمام، هاي في عندي هالجمله. اذا هون j'étais en train de chanter، هون chanter انا الغناء. طيب امتى ماضي ولا حاضر ولا مستقبل؟ هذا اللي بيحدد. تمام، هذا الفعل فيرب être هون بالامبارفي معناتها هذا معناته بالامبارفي، يعني انا كنت يعني اغني. j'étais en train de chanter يعني انا كنت في سياق الغناء، انا كنت اغني. تمام، هون je suis en train de manger. إذا حطينا طبعا هون يا جماعة manger، هون de manger،
معناتها أنا في سياق الأكل. Je suis en train de manger. Je suis en train de regarder la télé. يعني أنا عم بتفرج على تلفزيون. تمام؟ اختصارها هي التلي. هذا بس خرجت شوي عن الموضوع بالنسبة لهذا الإكسبرسيون اللي كثير هو مهم. بنرجع لهون يا جماعة فبنلاقي إنه نهايات الفعل الفئة الأولى إذا بدي صرفها بالفيتور يا جماعة سامبل، بدي اخذ الفعل تبع الفئة الأولى بالمصدر مثل ما هو، بدي غير لفظ النهاية لأنه بده يجي بعد منها حروف مثل هون، فبصير جو بارل، بصير هي الأو ار بصير لفظة اور، جو بارلغي، هذا لفظ بس هي ما لها علاقة بالكتابة هون. إذا جو بارلغي، tu parleras، tu parleras، فمع tu بياخذ اس، هي هي مع tu بياخذ اس، فبدي احط tu parleras، تمام؟ il parlera، هاي هي il ou elle parlera سوف تتكلم، elle parlera français. Elle fait des études de langue française، هي تعمل دراسات في اللغة الفرنسية. L'année prochaine وفي العام القادم elle parlera français، سوف تتحدث، elle parlera français. Je suis sûr qu'elle parlera français l'année prochaine. Je suis sûr يعني أنا متأكد. إذا هون إذا قلت أنا je suis، تمام؟ Je suis sûr، تمام؟ عليها شابو. لو بدون هاي sûr هي يعني على، تمام؟ Le stylo est sur la table. القلم ستيلو على الطاولة. أما إذا أجى فوق منها كمان فوق الإي الأكسنت سيركونفلكس فهي بنسميها الشابو. خلينا نقول je suis sûr يعني أنا متأكد، أنا متأكد، تمام؟ إذا je parlerai، tu parleras، il parlera، nous parlerons، nous parlerons. طبعا شو بدها النهاية هون مع النو؟ nous إذا هي il parlera هون بنحط هون النو، تمام؟ nous هون vous وهون il avec s، تمام؟ إذا هون nous parlerons، vous parlerez آخرها EZ، ils parleront. إذا هون بدي أحط هون نقصنا هون الفعل parler المصدر زائد النهاية بما يتناسب مع الإيل avec s. طبعا محيناها هون في إيل avec s بتاخذ هي او ان تي، وبدي أحط هون او ان تي ils parleront. ils parleront. إذا يا جماعة صار الفعل عندي جاهز. verb parler، شو يعني verb شو يعني parler؟ أكيد يعني تكلم، تكلم. je parle français، tu parles français. j'ai parlé، أنا تكلمت، j'ai parlé français. je parlais français، كنت بحكي فرنسي، نسيت الفرنسي، تمام؟ je ne parle plus، لم أعد أتكلم فرنسي اللغة الفرنسية. mais je parlerai، ولكن سوف أتكلم. je parlerai français. إذا verbe parler تكلم تصريفه بالprésent. je parle، tu parles، il parle، nous parlons، vous parlez، ils parlons. بالpassé composé j'ai parlé، tu as parlé، il a parlé، nous avons parlé، vous avez parlé، ils ont parlé. بالimparfait je parlais، tu parlais، il parlait، nous parlions، vous parliez، ils parlaient. كانوا يتكلمون. هلا عم ناخذ الفيديو سامبل المستقبل، فبقول je parlerai، je parlerai، tu parleras، il parlera، elle parlera، nous parlerons، vous parlerez، ils parleront. إذا صار الفعل بالفيديو سامبل je parlerai، tu parleras، il parlera، nous parlerons، vous parlerez، ils parleront، ils parleront. سوف يتكلمون. ils parleront italien، سوف يتعلمون. ils sont en train، ils sont هي طبعا مو بس مع الجو، هي تتغير. je suis en train، tu es en train، il est en train، تمام؟ إذا هون بقول ils sont en train، تمام؟ فبدي أقول هون ils sont هم، ils sont en train de parler أو de chanter أو de parler. خلينا نحط هلا هون de parler. ils sont en train de parler. ils sont en train، تمام؟ en train de parler. Ils sont en train d'étudier la langue française. Ils sont en train d'étudier
نمحي هاي لانه في عندي فعل بيبتدي بحرف صوتي. étudier درس. étudiant طالب. اذا ان هاي مشتق من الفعل الاسم ان étudiant. étudiant ان étudiant او اسم الفاعل ان étudiant الذي يقوم بالفعل. un étudiant نعملها ليزون. un étudiant يعني طالب. اذا ils sont en train d'étudier le français. le français يعني اللغة الفرنسية أو la langue française أو نقول le français يعني هي اللغة الفرنسية. le français. إذا le français. Ils sont en train d'étudier le français. Ils parleront le français l'année prochaine. Dans 6 mois. إنه dans هي حرف الجر في، أما إذا أجى بعدنا دلالة عن الزمن فبصير بعد أو خلال. dans 6 mois. إذا ils parleront. بدنا نكمل. ils sont en train d'étudier le français. تمام. ils طبعا هون فاصلة إذا بنكمل الجملة فاصلة. ils le parleront. le parleront. le parleront. ils le parleront. تمام. l'année prochaine. l'année prochaine. نقطة. إذن ils sont en train d'étudier le français. تمام. ils le parleront l'année prochaine. ils le parleront l'année prochaine. هاي شو هاي اللي يا جماعة مين بيتذكر؟ تمام. هاي هي le pronom complément d'objet direct اللي هي COD. إذن هاي عبارة عن COD هي الكومبليمون دوبجي ديريكت. عوضنا نقول وسوف يتكلمون اللغة الفرنسية لو فرونسي العام القادم إن سوف يتكلمونها، والها ضمير متصل في محل نصب مفعول به. إذا هون ils sont en train d'étudier le français. ils le parleront l'année prochaine. تمام. هذا بالنسبة لكيفية تصريف المجموعة الأولى، أفعال المجموعة الأولى في زمن يا جماعة le futur simple، الماضي البسيط، وهو فعلا بسيط هذا الزمن وكثير حلو، بس مثل ما قلت لكم استخدامه انه بدل على عمل سوف يحدث في المستقبل، وهناك في الجملة طبعا كلمة ظرف زمان أو مفعول فيه ظرف زمان بدلني إنه العمل سوف يقع في المستقبل، لذلك لازم أنا أعرف كيف بيتشكل المستقبل بالنسبة لأفعال الفئة الأولى. متى ما عرفت تصريف فعل واحد من الفئة الأولى بينطبق على مئات الأفعال باللغة الفرنسية تبع الفئة الأولى نفس القاعدة يا جماعة. إذا الخلاصة لتصريف فعل ما من الفئة الأولى أي هو الفعل الذي ينتهي بالإر، يكفي أن آخذ الفعل بالمصدر مثل ما هو وبصير عندي هو عبارة عن أساس الفعل. حنا نعرف طبعا شو هو أساس الفعل، يعني هو القسم الثابت. شو يعني قسم ثابت؟ يعني القسم لا يتغير. مع مين لا يتغير؟ بتغير ضمائر الفاعل. شفتوا كيف حطيت بارلي كلياته وحطيت هون نهايات افوار، فيرب افوار بالزمن الحاضر بالبريزون اللي هن ا اي ا اس ا او ان اس او زي او ان تي، وهيك طبعا بيكون الدرس انتهى. ان شاء الله رح ناخذ طبعا افعال ثانيه من الفئه الاولى، ورح ناخذ كيف نحن نستخدم افعال الفئه الثانيه، شو هي قاعده استخدامها بالفيتور سامبل اللي هو المستقبل البسيط، ورح ناخذ طبعا افعال الفئه الثالثه. بتمنى يا جماعه انه ما تنسوا المجهود الشخصي، صار لي زمان ما اكدت لكم على هذا الشيء، بده دراسه. الدرس لازم يتكتب على الدفتر، بضل درس رقم 1 2 3 إلى آخره على دفتر خاص، مراجعة، قسم للمفردات، دراسة مفردات للقواعد وللتصريف الأفعال، قسم للأفعال مشان نحن نقدر نخزن المعلومات. ولا تنسوا انه انتم قطعتوا مرحله كثير ممتازه اللي وصل على الدرس ال 54 54 معناتها، وطبعا كان دارس الدروس الماضيه، معناتها هو عنده صار اساس اللغه الفرنسيه، صفي عنده شوي عملي تمرينات، ممكن هو يتخيل محادثه، ممكن يكتب، ممكن مع بعض ان شاء الله بالدروس القادمه نعمل محادثات. لا تنسوا يا جماعه اللايك والمشاركه والكومنت. وهلا ما بدي اقول لكم الا ان شاء الله بشوفكم دائما بخير، والسلام عليكم.